قناة المجرن بالفعل سعدنا كثيرا بوصول الفريق الذي يمثل قناة المجرن إلى برمنغهام، الدكتور محمد عبد الله الشريف والدكتور محمد جلال هاشم. كانت زيارة تنويرية بالفعل، وضعت الكثير من النقاط الضائعة على الحروف، ووضح الكثير من المسائل التي كانت تحتاج إلى تفصيل، والتي لم يتسنى للمتابع العادي عبر وسائل التواصل الاجتماعي والمواقع الإلكترونية السودانية الاطلاع عليها. كذلك المداولات التي تمت والأسئلة التي طرحت خلال فترة النقاش كانت مفيدة، وأطلعت الحضور أيضا على بعض النقاط الإضافية التي كانت تتطلب التوضيح. قناة المجرن، وهنا نقطة في غاية الأهمية، أنها ليست فقط قناة معنية بإسقاط نظام أو تدعي أنها قناة معارضة أو تتبنى خطا سياسيا معينا، كما أوضح هذا بشكل جلي فريق القناة. هذه القناة هي بالفعل تسعى للتغيير بمعناه الواسع، والذي يشمل التغيير الذي يتطلع إليه شعب يعاني الكثير، خاص في مختلف المستويات، على مستوى التعليم، الصحة، الإسكان، وقبل ذلك كله على مستوى التنمية البشرية. فإنسان السودان مقهور معذب، يعاني الأمرين نتيجة لقهر نظام قمعي وديكتاتوري، ويلتزم ذلك أو يرتبط ذلك بشكل آخر بصعوبة بشظف العيش، وكذلك صعوبة الحصول على الفرص التعليمية، صعوبة الانطلاق نحو المستقبل الزاهر الذي يتطلع إليه كل فرد من أفراد هذا الشعب. إذن مهمة هذه القناة كما نتوقعها، كما نتطلع إليها، كما نرتقب وكما نطالب بها أيضا، هي أن تكون نبراسا للتغيير، أن تكون ترسم طريقا نستعين فيه جميعا من أجل التغيير، من أجل إحداث تغيير إيجابي يتجه بنا كشعب متطلع بالاتجاه الصحيح. هذا هو تصوري بكل بساطة.